تعين الفرصه لاحدى الاخطاء الدفاعيه. محسن يجور، الصعود الان الوردي شنو غادي يعمل الان من وراء زكريا حدرف، ولكن القرار ما كان سليم، كذلك القرار ما كان سليم للاعب فريق شباب الحسيمي من خلال رجع الكره فقط لزكريا حدرف. تعود الان ضغط خلال لحظات زكريا حدرف خطير من خلال هذه المحاوله. زكريا حدرف يسدد والعارضه، هذا هو اللي كنت كنتحدث عليه مشاهدينا الكرام، هو انه الرجاء كيبحث ويتحين الفرصه لتسجيل الهدف ويسجل الهدف الان. عمر بوطيب، قلت بانه الرجاء الان تفكر في الصعود، فكرات في بناء الهجمات، وبطبيعه الحال كانت كتحين الفرصه من خلال الاخطاء. اعتقد بانه هذا الشيء قلته قبل من الهدف، ولكن بالتالي تسكى هذا الامر من خلال الخطوره. كان هناك قلت بانه المدافع ديال فريق شباب الحسيمي خطا اللاعب الوردي في التمرير، لكن كذلك خطا لاعب فريق شباب الحسيمي من خلال هذه التمريره اللي داها زكريا حدراب ارتطمت بالعارضه ويسجل عمر مطيب من خلال مرتد هجومي. وغادي نشاهدوا الاعاده، هدف يمكن نقول بانه غادي يصعب المباراه على شباب الريف، غادي يصعب المباراة. نشاهدوا ايوب نناح ونياسي، كان هناك تصدي وعدنان العاصمي كان صعب عليه باش انه يمسك الكره. نشاهدوا الان نياسي سدد، كان هناك رد الفعل. عدنان العاصمي ما قدرش انه يصد تسديده عمر بوطيب.